الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نحوت الجبروت من شوائب النفس وسماته. جواب كتاب دوال تدوال لكم زمان خبر الوالد بس يسريب ويجي للآخر تكفي إشارة فيش وتازو بغيرتي وزمان بدي خبره بفيش دينا ما يبرك والي وزمان تازو بس شكرا زنرال أنا رأي هو بكال كسر في وزي